المهم الدار ماشي غير تخلعوا عليا، ديك الايام اللي غبرتها راه كانوا غادي يحماقوا. المهم خلينا في النهار اللي رجعت فيه، غير بركت نطر وهي توقف لي الوالدة وراجلها، يلاه معنقها كنبرد فيها وهو يجي الوالد ومراته حتى هي كرشها ولات سابقاها. قلت ليهم دخلوا بعد حيدوا من الباب. دخلنا والوالد غير كيسول فيا فين كنت وشنو درت، عرفتو باغي غير يقلقلني يشوف واش عرفت شي حاجة، اصلا ما باغيش نبين ليه وما باغيش يعرفني بلي راني عارفهم غير مربيني، ما حاولناش ندوي معاهم في هذا الموضوع. قلت ليه والو غير سافرت، جاتني التسافير على غفلة في البلاصة سكتني. قال لي بلا ما تبقاش كذب راه كتبان في وجهك، زائد انت ممالفش تسافر بوحدك وغادي تعلمنا واخا غير ب message، اصلا النمرة طفيتيها ولا ما عادش بدلتيها. ما خلينا فين قلبنا، الناس اللي خدامين معاك كلهم كيعيطوا يسولوا عليك، وعاد السيدة قالت لينا بلي وقفات معاك قاديتي شي وراق، فين مشيتي؟ عرفتي في هاد اللقطة سكتني فاش غير كنشوف فيه، وهي تقول ليه الوالدة سكتنا دابا، المهم الولد ترجع لينا وما غاديش يعاودها ياك ولدي. فكرتني في ايامات الصغر فاش كنت كندير شي زبيله لشي واحد وكتجي هي كتفاسرها. كنت موجد الفطور، بركنا مجموعين شوية. اول مرة الوالدة وراجلها والوالد ومراته، يمكن اول مرة توقع هادي كاع. الوالدة والوالد داوين عادي، كتسمع غير اختي خويا. السيد اللي مجوج بالوالده ظريف الله يعمرها دار، قرب وقت الخدمة ديالو وقف وسلم عليا وعلى الاخرين ومشى في حاله. وبقينا حنا باركين تيسولوا فيا شنو درت في التسافيره، بقيت كنتلف فيهم حتى وقف الوالد ومراته غادي نمشيو. السيدة عندها rendez-vous مع الطبيبة، قلت ليها سمحي لي عذبتك معايا ونمشي متقله، زعما انا في الصواب راه 10 للطس. وهي تعنقني قالت لي خذ راحتك اولدي عذابك راحة. بس الوالد يدو ما موالفاش ليا، غادي وكيتلافت الدري مالو ياك ما مريض ومخبي. خرجوا وبقيت غير انا والوالدة. عيطات على بنات السيد اللي مزوجه به، قال لهم بلي راها مغاديش تجي. انا راه توحشتها، دوزنا النهار كامل في الدار تما، يمكن ما عرفاتش باللي دويت مع الطبيبة. هكذا غيكون حسن، ما بغيتي تبدل والو. عشية تجمع كلشي في الدار، تجمعوا عليا ما عمرهم دواولي في الزواج بحال داك النهار. قضية ديال التسافيره وسوساتهم ولاو باغيين غير يتبتوني. انا كنحلف والوالد كيحلف. الوالدة زعما هي مولات العقل، كتقول لي انت مول الري والشوار، ولكن ها السخط هرده. وقول لي بعدا غير شي جملة مفيدة، والو غير كنبدل الموضوع. داروا لي ديك اللعيبة ديال فلانه لا فلانه احسن منها، زعما صافي راه درناك والجيب. الوالد حط عينو على بنت صاحبو، دوز معاه شي 3 سنين في الحبس، باغي يخرج عليا باش غلطت فيها شي نهار يعيبني باها. اما واحد الوالدة كتشوف لي غير بنت الجيران اللي كنت تندخلها للدار ايامات الصغر، قلت ليها راه impossible توقع، كنا صغار وكي كانت، دابا الله اعلم شنو ولات تدير. الوالد هو ينقز قال لي وراه الا ما تزوجتيش بلي لعبتي بها انت غتزوج بلي لعب معاها واحد اخر في الصغر. وبقى كيضحك زعما كيخشي ليا الهضرة، مرقني ديال بصح. والدار عامرة وكلشي بارك، مراتو والوالدة وراجلها وبناتو. غير جمع الضحكة وهو يقول لي ولكن بنت السيد صاحبي garantie من عندي. قلت ليه انت كيفاش garantie؟ هو يبدا يعاود ليا البنت باها كان في الحبس وامها كانت مريضه، كانت هي اللي كتوكلها وكذا. المهم بقى كيعاود ليا، والوالدة عينيها تحلو، قالت لي صافي يا ولدي هذه اللي بغيت لك، بنت الجيران تمشي في حالها. لقيت راسي انا غادي معاهم في الفيلم. بغيت نقلب عليهم الطابله، زعما انا راه ما نتزوجش هكذا، خاص يكون الحب. الوالدة وهي دير واحد الضحكة ديال الحب، انت جاي تقول عليه انا وباك مثال حي قدامك، 17 عام والصرف ديال العذاب، فاش خرج شفتيه شنو دار، يكذب عليك الكاذب. سير شوف البنت لما سمعت دابا راه ما تلقاش بحالها. عرفتي ملي قالت ديك اللقطة ديال 17 عام، مرات الوالد دار فيها واحد الشوفه، زعما كون ما كانتش مشقله باللي كرشها كون راه طارش عليها. بقينا تبدا كيديني الناس، ملي جيت ما حطيتش راسي، خليتهم داوين ودخلت الناس. الصباح فقت ولقيتهم جمعوا الدار عاد مشاو. يلاه بدلت حوايجي وفطرت وشميت غادي للخدمة. كيف والو لقاهم ساسوني، ولكن طلعوا في شكل. بقيت خدمتي كيف خليتها، اللي كندوز من حداه كيسولني فين كنت وعلى الدار، حيت كانوا كل نهار كيجيو يسولوا عليا تما. دويت مع السيدة اللي وقفات معايا حتى مشيت، كتسول فيا شنو درت في هاد التسافيره، حيت راه على مسؤوليتها. مشيت قلت ليها غير شفت خويا وما عاودتش ليها المسرحية اللي درت معاه، حيت اصلا مازال ما فهمتش شنو داكشي. رجعت لداك البيرو تاني، الوالد غير يدور وعيط ليا راه غندوي مع السيد. كنقول ليه ماشي دابا. كدوز واحد نص ساعة كيعاود يعيط ليا وراه غندوي مع السيد. دارني في راسي، عرفتي شحال خايب يكون عندك باك ما عنده ما يدار في حياته. المرة 20 وهو كيعيط ليا، قلت ليه عرفتي شنو، دير اللي بغيتي، دوي معاه ولا يدوي معاك. قال لي اي والله يرضي عليك، راه دويت معاه البارح في الليل فاش خرجنا من عندك، وراه درت معاه السيمانة الجاية، ووجد لينا غير راسك. عرفتي على plan دار ليا ديال البراهش، كنحس براسي انا اللي باه، وما خلانيش حتى ندوي، بالزربه قطع عليا. بقيت مخربق داك النهار كامل، كنشوف راسي مازال ما درت حتى شي لعبه، دار راه ماشي ديالي، الخدمة ما عرفتش واش غنكمل فيها ولا لا، حين تقدر تكمل المدة اللي داير معاهم ويصيفطوني. انا راه عندي هانيه الا كنت بوحدي، الله فين نمشي، ولكن الزواج مسؤولية، غادي غير يعذبوا ديك بنت الناس. كنحس براسي ماشي قد المسؤولية. في العشية مشيت للدار، لقيت مرات الوالد والوالدة ودوك البنات كيوجدوا في شي حلوة. صدمت، تا ريح هادو مالهم، وقيلا من قبل ما نرجع من السفر كيوجدوا ليا، كون ما رجعتش كون راه تزوج بيها الوالد، وهو صراحة يديرها انا عارفو. دخلت للبيت نيشان كنطاب شي وراق ديال الخدمة اللي عندي في ال PC، جا دخل عليا الوالد، جر الكرسي اللي حدايا انا خدام وداوي معاه. قلت ليه اسمح لي راه غير كتخربق، هادشي ماشي وقتو، مازال يلاه كنجمع في شي رزيق، لا دار لا فلوس لا عقل. قال لي هادشي علاش جاي لعندك دابا. هو يهز بسطامي حلو وجبد منه 100 درهم، ضربها في جيبو وانا غير كنشوف شنو هادشي. قال لي ها انت تشنيتي من الدار اسيدي، من اليوم هاد الدار غادي نكتبوها لك. قلت ليه لا ما كنتشكاش عليك باش تعاوني ولا تعطيني شي حاجة، انا بغيت غير وقيته باش ندير هادشي بوحدي، وانت جاي عندك ولد ومصروف وزيد وزيد. ما خلانيش نكمل هضرتي. قال لي كيفاش جاي عندك ولد، مالك انت ماشي ولدي وحقك عليا هذا وخاصني نعاونك، شنو ما احتاجيتي فلوس اي حاجة غير قولها. السيد ما خدام ما تا شي لعبه، ما عرفتش منين كيجيب هاد الفلوس. مازال دارني راسي من جهته، غير نسالي ليه وغادي نقلب ليه في التاريخ ديالو ان شاء الله. ولكن ولاد الناس زربوا عليا، ما خلاو لياش فين نهضر، كيقولوا ليا غير خطب وسير حتى من بعد حتى توجد راسك. بقاو شي يومين باش نمشيو، داير مع الوالد باش نخرجوا نتقداو شي حوايج تقريبا مع ديك 11. وهي تعيط لي مرشو مع 10، جاوبتها قالت لي اجي للدار دابا، باك راه مدابز مع شي ناس وقطعات. خرجت شديت الطاكسي غادي بيا وكنقول ليه هو زرب اخويا شوية، تنصوني عليها ما كتجاوبش. وصلت لتما كيبانوا لي جوج دراري وراجل، غيكون قد الوالد ولا كبر منه، واقفين لي عند الباب كيضربوا كيسبوه هو لداخل. وقفت عليهم املنا الخوت شنو واقع. واحد بقى كيضرب في الباب، جريتو اللور ووقفت عند الباب. شفت في السيد الكبير قلت ليه بلا شو هندخلو ندويو. خونا وهو يبدا يسب، ما عرفت شنو داير ليه الوالد. انا كنبرد ما باغيش نجبد الصداع وهما كيطلعوا غدوني، ما صبرتش. واصلا شحال هادي ما حطيتش يدي في شي واحد، وخوكم يديه طوال، كنبعد وكنصيفط غير للراس. اما واحد الرجل الكوشيه ما باغيش نطلقها، غادي تولي غير مدخلاني للحبس. عارفها قتاله، واش حنا عسكر هنا ولا ديكور؟ اللي كيقرب كيبغي يشدني زعما كنرفعو. شعلت معاهم ديال بصح، وهو يخرج الوالد هاز واحد جوا فيه فلوس، لاحو السيد في يديه، قال لي خذ فلوسك وسير. السيد ما عاودش نطق، جر ولادو وتحرك. ولدو غادي داوي، اها طلق با. قلت ليه بلا ما يطلقك سير من بعد ورجع، انا ديما هنا. يلا كنسول في الوالد شنو هادشي، مال هادو معاك على الصباح؟ وهو يصوني تليفوني، جبدتو كنشوف نمره برانيه، طاح ليا غير الخو ديال الغديد في بالي. الا قال لي محتاجني تاني غادي نسب ليه العروق ديال عائلته واخا غترجع ليا. جاوبت لقيتها مرتو، السلام السلام، كتسول فيا كي داير. الوالد واقف حدايا كيسمعني داوي ب l'anglais وطالق ودنو زعما غادي يفهم شي حاجة. المهم ختنا كملات دخلتها وقالت لي شوف راه معايا طالق باش نقول لك الا سولك شي واحد على النهار اللي بقيتي فيه معانا ما تقول ليه والو، واللي سولك قول ليه انت ما عارفش بلي عندك خوك. سولتها علاش هادشي، قالت لي ماشي دابا، خوك غادي يحل شي مشاكل عنده وهو غيعيط لك. قلت ليها بلا ما يعيط ليا غير يبعد مني صافي ما كنعرفوش، تمنى على تصداع المشاكل. قطعات وكنسول الوالد تاني شكون هذا اللي كان كيفرع عليه الباب، قال لي غير كيتسالني شي فلوس. باش دخلت سولت مراتو واش هادي اول مرة يوقع فيها هادشي، قالت لي غير اليوم. صافي ديك اللقطة درت بالناقص من داكشي اللي كنت باغي نتقدى، باش غير بارك معاهم. الثلاجة خويتها غير كندوز وكنحلها. انا من نهار مشيت لديك الدار كنحل الثلاجة كنلقاها كتصفر وكنعجز باش نتقدى. وقال لك باغي يزوجني ومهبول هاد السيد. داك النهار شليل دوزتو معاهم، في الصباح مفيقيني مع 8، غدا غادي نمشيو نوض سير الحمام، شكون ما عندناش طوش في الدار. قال الوالد كيجر فيا، مشيت معاه خرجنا درنا قهوة بجوج، قال لي بديك الهضرة ديال الزواج مسؤولية، المهم ديك الهضرة الخاويه هضرتو كتدخل من ودن وكتخرج من الاخرى. انا اصلا ما كنشوفش راسي مزوج الا من شي 10 سنين ولا اكثر، حتى نكمل One Piece بعدا ما عندنا شنو زاربنا، ديك الساعة عاد نشوفو الزواج. داك النهار ما عقلتش عليه كي داز. الوالدة هرباتو ليا، جابت لي واحد الجابادور في البيض بلغتها وكلشي ليها، الصراحة توب زوين، وقالت لي غتمشي بيها. غير لبستها وهي تقول لي تبارك الله جات معاك، صافي حيدها حيدها غادي يضربوك بالعين. وشوف انا مع من كنت عايش. ديك الليلة باتت هي وراجلها عندنا، تقول غادي نمشيو نحرروا القدس الغد ليه. مازال كنفكر نقول ليهم حبسوا هاد الحزاق كامل، ما بقيتش لاعب. غد ليه باش كتفيق فيا الوالدة نفطر، قلت ليها شوفي اختي ما بانش ليا في هادشي، خاطري ما باغيش ليا دابا. وهي تقول لي انوض هذاك القواد، الناس لقاهم ما خلاو ما وجدوا، قال لك الخاطر نوض نوض تفطر. اش غير كنشوف باركين كنفطرو، غادي نمشي انا والوالدة، راجلها لا ما غاديش يمشي معانا حيت عنده الخدمة، وغيمشي الوالد طبعا ومراتو، هادي حاجة باينة. ومن 10 وهما كيقادوا ليا في الكرافاطه حتى 11، كيقادها واحد يخسرها الاخر، يعاود يقادها، واصلا دايرين مع الناس مع 11، ضربات 11:30 وحنا مازال في الدار. خرجنا شادين الطريق وانا مازال كنقول لهم اجلوها النهار اخر، اصلا تعطلنا. الوالد عصب شو شعل عليا ديال بصح في الطريق، كان غادي يقلبنا ولكن راه عصبتو. انا ماشي لخاطري تخلطوا عليا، انا راه عند بالي مازال صغير عاد باغي نخرج ونتبرهش. وقالتي ديال هادشي مشات غير في ديك المدرسة العسكرية، ولكن هاني راه دبرت في خديمه بسبابها. وصلنا ما بغيتش ننزل ليهم، الوالد كيجر فيا وتنزل الشوهه. انا قتلتني غير الضحكة، بان ليا السيد باها خارج وكيسلم على الدار. صافي وانا ننزل، سلمت عليه. دخلنا لواحد الصالون براد، جاب ليه النعاس. بارك بين السيد والوالد في البلاصة دودون اللي هي مات الحبس وعشرانهم. السيد كيدور وكيقول لي عرفتي باك شكون؟ راه كان الباشا ديال الحبس عندنا تما الحباسه كيحترموه. على شوية وكنت غادي نغوش عليهم. والزمر نتوما هاد المواضيع واش وقتها؟ عطيونا المفيد خليونا نمشيو. باركين تما 5 الناس، انا والوالدة والوالد ومراتو وخالة البنت وباها. مع العلم مازال ما شفتش هاد البنت. فاش كان الوالد بغي يوريني التصويره درت فيها الزيت ونفسي وكنحشم، ما شفتهاش حتى كتدخل هي وخالتها مدخلين اتاي والقهوة والحلوه وداكشي. المهم باها كيحترم الوالد بزاف، تيمد ليه في الطباسل ديال الحلوة. انا زعما اللي حداه وما عقلش عليا، كيدير معايا غير ديك اللعيبة ديال الصواب. مرات الوالد وهي تنطق، وانا كنت كنتسناها شنو غتقول حيت عارفها ما كتحشمش. قالت لي واد الدري تشوف البنت مالك حشمان، راه كاع ما غتاكلك. عرفتي بنت الناس وجهي ولا بحال شي مطيشه. وتصدمت في راسي، طلعت كنحشم. غير واحد شوية وانا نتطلق معاهم في الهضرة، داوي مع باها وخالتها عادي بحال كنعرفهم من شحال هادي. الدريه اذن الظهر سخنت لباها والوالدة الماء باش يتوضاو ومشاو كيصليو. وانا بقيت غير كنشوف، انا جبهتي ما قاصدتش الارض من رمضان اللي فات. بقيت بارك بوحدي تما فوق الطابله بحال شي يهودي، شوه ديال بصح. غير يرجعوا الدريه اول مرة تدوي قالت لي خاصك تولي تصلي. الصراحة عندها واحد الصوت حنين كتحس بيها، ماشي غير داويه باش تبان قدام دارنا، كتنصحك نصيحة لله. بقيت داوي معاها لا قريب غنولي نصلي. قالت لي قريب هي دابا، ما عرفتي شنو وقع من بعد. صراحة تصورات عليا قدام الدار، ولكن هانيه الدريه حلوة في هضرتها، فين ما درتي معاها الدور معاك، وشاف الوجه مقبولة ما خيباش، ولكن عاوتاني ماشي شي زوينة. المهم باها قال لي راه دوا هو والوالد على كل شيء. انا راه شاك فيهم تفاهموا حتى قبل ما نرجع من السفر واقيلا. كلينا وشربنا بقينا باركين شوية، هو يصوني التليفون ديال الوالد. خرج جاوب ورجع زربان باغي غير يخرج، عرفت شكون عيط ليه. وقفنا خارجين، ضروري ديك الهضرة ديال البنت بنتنا والولد ولدكم وغاديه. المهم غاديين في الطريق كنسول في الوالد مالك، قال لي والو غير شي خدمة. شاف مراتو وقال ليها تبقى عندي في الدار حتى يرجع ليها، وداك الشيء اللي دار. حطنا قدام العمارة غاديين طالعين حتى كنسمع ديك يوسف وخارجه معوقه. جاتني في شكل، تنشوف كيبان لي داك الياباني اللي كان داني نهار الاول باش ناخذ ليه الوراق من دار خويا. السيد صدمني ديال بصح، شنو جاي دير هنا؟ عطيت صورة الوالدة باش تطلع للدار، وقفت معاه سلمت عليه سولتو شنو كدير هنا، قال لي غير بغيت نسولك على شي حوايج. الوالدة بقات طالقه ودنها سمعتنا داوين ب l'anglais ما غاتفهم والو، عاد طلعت مع الدروج. قلت ليه كنتي تعيط راه عندك نمرتي واقيلا. قال لي عندي ولكن انا بغيت ندوي معاك مباشرة، قدروا نمشيو لشي بلاصة اخرى. قلت ليه واخا مرحبا. طلعت معاه في الطوموبيل بينا غير كاريها غاديين، وكيسول فيا واش عاود دويت مع السيد اللي تيشبه ليا. قلت ليه لا علاش، حيت مراتو غير شي يومين دابا باش دوات معايا، قالت لي باللي غادي يجي شي واحد يسولني. خونا لقاني موجد راسي ديال بصح، فين ما كيدور تندور معاه، هو يقول لي يا حبس راه عارفك كتكذب، وعارف باللي سافرتي مؤخرا وتلاقيتو، وعرف شي باللي خوك. انا هنا باش نعاونك ماشي العكس، انا اللي دخلتك لهاد الشيء وانا اللي غنخرجك. غير قول لي واش انت اللي تعشيتي مع مراتو ولا لا. السيدة ويناتهم مجبدين وكيقول لي غادي يعاونني، حيت باينة هاد الزبل ديال خويا قودها ديال بصح ديك الليلة اللي خرجت انا ومراتو. السيد مازال كيسول فيا واش انا اللي كنت مع السيدة داك النهار ولا لا. قلت ليه لا ماشي انا، وهو يتعصب وقال لي عارفك انت، قول لي شنو عاطينك، واش فلوس؟ انا نعطيك ال double، غير شهد باللي انت اللي مشيتي مع مراتو ديك الليلة. بقيت كنقول ليه لا، واخا كيجبد ليا الدليل تلقى ليه السلاك. انا في الاخر ولا كيقول لي شهد باللي غير انت، واخا ما تكونش انت، وغادي نعطيك الفلوس وانا ندير فيها عزة نفسي. قلت ليه وقف غير وقف وانا ننزل. بقى كيغوش عليا، خليته ورجعت للدار بالزربه. الوالد بقى شاطني ولا عندي هو الاول. دابا كيبان لي حتى هو مقفرها وخاصني نوقف معاه. وصلت للدار لقيت مراتو كتعيط عليه، ما لقاش اللي دخلات وما كيجاوبهاش. تنعيط ليه حتى انا والو ما كيجاوبش. مشات الوالدة لدارها، تحركت مع مراتو للدار، كندق وهو يحل. السيد وجهو كاع مدغدغ. كنسولو شنو هادشي، شكون اللي دار فيك هاد الحالة؟ كيقول لي والو غير طحت. كيزيد يشعني ديال بصح. انا غادي نكمل ليه الديكور كيبان ليا. عصبني، قلت ليه شوف غادي تقول لي شكون ولا غادي نعرف طريقتي، وديك الساعة ما غاديش يعجبك داكشي اللي غندير. هو يقول لي صافي غير برد، نسى راه ما وقع والو. قلت ليه كيفاش ما وقع والو؟ الا نسيتي غير نحيد انا ديك الذكر من la carte. حلفت عليه هو يبدا داوي. قال لي باللي شي ناس كان مسلف من عندهم فلوس. قلت ليه مراتو ونعطيوهم فلوس ديالهم. قال ليها خلي فلوسك عندك، انا غادي نحل هاد المشكل. فاش كنقول ليه يلا ندويو معاهم ونحلو المشكل بالعقل. قال لي عارفك غير كتمثل وغادي تمشي غادي تجبد راسك غير المشاكل. الناس كيتسالوني انا الفلوس، انا غادي نرجعهم ليهم، خليك انت بعيد. بقيت معاه خرجنا وغادي في الطريق وكيحلف فيا ما ندير والو، وانا كنحلف ليه داير ليه غير خاطرو. وقف قدام واحد القهوة كبيرة، قصد واحد الطابلة باركين فيها شي رجال، واحد منهم هو اللي كان داك النهار مع ولادو قدام الدار. غير وصلني تما ما عندي لاش نبقى نمثل عليه. الكراسي اللي كاينين تما ديال الحديد ومغلفين بال éponge، مهم تقال شوية يبردو الغدي. دفعت الوالد وانا ننزل على واحد منهم بالكرسي اللي كشف. السيد في البلاصة رعب، ما سولتش شكون اللي ضربو، غير كنشير رجلي قد قداش وتعداو ليا على الوالد. هادو راه خاص لي يدخل عليهم الحبس، ما يمكنش حط ليا واحد منهم كرسي في وجهي. حسيت بجبهتي تحلات ولكن الدم سخون، ما عقلتش على راسي، غير كنشير بالكراسي والطوابل والوالد كيحنط فيا باش يخرجني، شاد يدي بزز باش ما نغلطش فيه. كيحسسني بحال ما عنديش الحق نغير عليه، واش حيت زعما غير مربيني ولا كيفاش. مازال هو ما عرفش باللي انا عارف هادشي. المهم داك النهار ما فاسروها غير البوليس بزز باش خرجوني، ولكن خليت الخونه باش يتفكروني، ما عمرهم غيعاودوا يقربوا ليه. كان كيحسب ليهم ما عندوش اللي يجي منه ولا كيفاش. انا راه عندي هاني الحبس واخا عمرني دخلت ليه، من غير الزيارات اللي كنت كنمشي عند الوالد في الصغر، ولكن على ود والدي هانيه جهنم ونمشيو ليها مع اللي فكر يتعدى عليهم. مشينا لواحد السبيطار في الطريق باش يخيطوا لي واحد الضربة فوق الحاجب اليمين، كنحس فيه الدله من ورا الضربة. الوالد ومراته كيوصيو في الطبيب باش يخيط ليا مزيان. ما جاو وصلوني الكوميساريه، تدورات مراته التليفونات. كنت عارفها مقوده وعندها معارف ديال بصح. من نهار دخلتني لديك المدرسة ديال العسكر، ولكن داك النهار صافي السيدة منها المولشي. تا دوك خياتنا ما داروا معايا والو، داكشي اللي درت ليهم والو قدام اللي داروا الوالد. عاد مراتو قالت لي باللي غادي تعطيهم فلوسهم، قال عليها الوالد لا وكذا. المهم الدجاج فيه كانت غادي تزيد تخمج ليه وجهه. سكت سكت دابا نضلق امك، دابا كون مات فيكم شي واحد فين غنوليو؟ واخا ما حملتهمش ياخدو شي ريال من عندك، ولكن الصداع خايب ما غادي نربحو منه والو. ولكن بالرجوله السيدة وقفات معاه بموت الرجولة، ما عرفتش كيفاش كيطيع عليهم. هاد خونا هالوالده شحال من عام وهي كتسناه، وهاد السيدة شهية زعما غير نشد في البنت اللي جاب لي بعينيا مغمضين. هو راه مسخوط زغبي، ولكن ذواق ود العبد. غاد ليه فايق غادي للخدمة، كنت واخد ديك اليومين د الخطبة غير بزز، حيت قبل منها السيمانة اللي سافرت فيها. المهم ما بغاوش يخليوني نمشي، واخا كامل مدقدق حتى الصباح عاد حسيت بكل ضربه كليشها. غير دخلت بارك فوق الكرسي وغادي يديني النعاس، بس ما قادش نشوف فيه، الضو ديالو كيجيني قاصح. كملت النهار غير بزز، مشيت للدار ديال الوالد لقيتو بارك هو ومراتو والوالدة حاطين اتاي وداك التخربيق وكيتسناوني. الوالدة غير سمعتني مضروب ضروري جاية تشوفني، بارك حداهم وداوين معايا. ديك الساعة قررت عمري غادي نقول ليهم باللي عارف راسي مربي، حيت ما بغيتش هادشي اللي بيناتنا يتبدل. كما كانوا شحال هادي في عيني كما باقين، حتى شي حاجة ما تبدلاتش. غير شحال هادي كانوا مرضيني بحفظ حفظ، ودابا بتزوج. كون ما كنتش عارف باللي عزيز عليهم نقول باغيين يتهناو مني. مهم نمرة البنت كانت عطاتها ليا الوالدة، والله ما صيفط ليها شي message، حيت حتى هي عندها نمرشي كتسناني زعما انا نزعم. وبقات تما حتى عيطات لي السلام السلام، ما قالش ليا علاش ما سولتيش ولا ما عيطتيش. بقات كتسول فيا كيف داير والوالدة، قلت ليها باللي تضربت، وقالت لي ديك راه غدا غادي نجي نشوفك انا وبابا. انا تكلخت وقلت ليهم ما كاينش لاش، راه ماشي شي حاجة. دورتها في دماغي عاد بانت ليا ما جاتش التعاويده. قلت ليها ولكن مرحبا، انا توحش عمي ومنها نشوفكم. بدات كتضحك قالت لي واخا سيدي غنجي وغتشوفنا. قطع لا قطعينتي. مهم شي 5 دقائق وحنا غير قطع انت قطعينتي. مع العلم اول مرة ندويو، طلعات برهوشه في عقلها اكثر مني. قلت للدار باللي الناس غادي يجيو غدا، وتلغد ليه جاب الحد لقاوني بارك ومرتاح. فقت على خاطري، مشيت جبت الوالدة من دارها هي وراجلها، ما جاتش بقى ديما غادا جاية بوحدها. السيد ظريف وما جاتش نقجرو عليه. مشيت عند الحلاق دوشت، غير بركت مع الوالد ومراتو كيفكروا في شي سميه لولدهم، وحنا نسمعو الدقان. غادي نحلو، انا متاكد غادي تلقى البنت هي وباها. حتى كنلقى اللوين واقف قدام الباب، السيد عملاق مدرك الشمس. قال لي الصاد فين غابر؟ السيد باغي يقرقب الناب جاني فقيشه ماشي يحشل لهيه، ولكن عشيري هو الاول. دخلنا الصالون برك كينصح فيا الخبرة زعما، ما على بالوش شحال تكيفت انا ومراتو فوق السطوح الهفاك، وهي تجي البنت هي وباها. بركنا مجموعين تقول درب، وشي يداوي مع شي تقول في السويقه. بارك انا والدريه. انا صراحة كنت عنيبه في صغري، ولكن دابا وليت حشومي، وبنت الناس قالت لي ما تحشمش. هو اللي بدا كيعاود ليهم على المطايفه، وطبعا كيزيد مجاي مرات قدام صاحبو، شوفوني راه والد الرجال. وها هو يبدا يعاود تا هو بديك الهضرة ديال ودير عقلك وما تزرابش. بقى كيعاود ليه فاش دخل الحبس وفاش ماتت مراتو وهو في الحبس. تخدينا وحنا نخرجو كنسركلو على برا. درب ديال عباد الله، ولكن بعدا لقيت الوقيته اللي ندوي مع الدريه. قلت لكم الوالد عنده الذوق مقود، زعما كبر في عيني في هاد اللقطة. في العشية كلهم مشى لدارو، نيشان راجع انا والوالد ومراتو. يلاه دخلنا باغي نرتاح، زعما غدا خدام. مراتو بدات كتغوت، السيدة غادي تولد. الوالد بدا يتحرك بحال شي دجاجه، تقول هو اللي غادي يولد، اما هي عاقلة على راسها كتنعت لي الحوايج جبتهم عاد خرجنا. انا اللي صايق بالوالد ماشي لخاطرو، يقدر يولي قالبنا ولا يدير شي كارثة. وصلنا لل clinique، بقيت واقف شوية، بانوا ليا تعطلوا وانا نخرج على برا. عيطت على الوالدة قلتها ليها، حتى كيبان لي الوالد خارج والدموع في عينيه، ما موالفاش ليه. كنضحك معاه، قلت ليه ترجل، وهو يقول لي بلي الولد مات. كنسولو واش كيضحك ويحط لي واحد المسمنه، قال لي هادي فيها الضحك. السيد مرون غير بوحدو، صرفقني وهو يتلاح كيعنق فيا وكيبكي، خربقني ديك اللقطة. ما عرفتش ما نقول ليه، ما بقيتش عارف شنو نقول ليه، وانا عارفه من نهار سمعها حامله وهو كيطير بالفرحه. عنك شو بقاش كندير ليه في عقله، حيت صعيبة شوية شكون موجد الفرحة تتولي في موت، تكون كتخمم في الحوايج اللي غيلبس الدري تتولي تخمم ليه في الكفن. قلت ليه دخل عند مرتك ما تخليهاش بوحدها، وهو يدخل. جبت التليفون عيطت على الوالدة تاني، قلت ليها فينك؟ قالت لي انا جاية لعندكم. قلت ليها شنو وقع؟ ما تيقاتنيش، كيحسب ليها غير واش كنضحك ولا مطلعين عليها، واخا هادشي ماشي ديال الضحك. قالت لي انا قريبه نوصل، وقطعات. ما قديتش ندخل عندهم، بقيت في الطوموبيل على برا حتى جات الوالدة جاية بدموعها. انا والو، تقول نقطة نزلات. اصلا ماشي من الناس اللي كيبكيو في الموت، عندي خلل في المشاعر. واخا هكداك بقى فيا الولد، ما مكتبش ليه يعيش. شو شحال مقوده دابا، هو راه مقدر عليه، هذيك هي ساعتو. داكشي كامل اللي دارتو مو والوالد في هاد 9 شهور، من الطبيب للدوايات الحوايج للوعاب، كلشي ما بدل والو. الدري ما مكتبش ليه يعيش هنا. المهم السيدة ما غاديش تقدر تخرج، ما دخلتش باش نعرف كيف بقات، ما عنديش مع السبيطارات كيخنقوني، وحتى الجو ديال البكا كنحملوش. بقيت على برا وكنسول الوالدة، كتقول لي حالتها، صيفطاتني نشري الكفن. الوالد ما قدرش يمشي، كما قلت لكم غير البارح كانوا كيشريو ليه في الحوايج و les couches، ديك اليومين ما يتنساوش ليا. جرني الفقيه اللي كيغسل، دخلت معاه مدواش معايا حتى سالينا، بركت معاه شوية، شافني غير مغوبش، قال لي ما ديرش في بالك، راه بحال هاد الولد صغير بحالنا، شي واحد ما غادي يدي معاه شي حاجة. عرفتي بورشني باش قالها ليا، بقى داوي معايا. سولتو شنو هي اغرب حاجة شافها في هاد الوقيته اللي كان خدام فيها، وهو يعاود لي على واحد النهار شي غسل شي واحد وحبسوه ولادو، قالوا ليه با حلفتي تدفن بحوايجو اللي غيموت فيهم وما يتغسلش. قلت ليه ايه زيد؟ قال لي وبقينا مني منك. كنقول لهم راه حرام، الا كان هو ناقص عقل راه نتوما موالين العقل. خونا بدا كيلوح ليا كلمة ويسكت، شا ضرني راسي عاد كيكمل، عصبني والتدوي واش غسلتيه؟ قال لي ما خلاونيش بزز باش خلاوني نقرا عليه. هزيت ليه حوايجو وكيبان ليا حازم كرشو ب10 ديال المليون، كان باغي يعطيها لعزرائيل واقيلا. خونا ما تشبعش من هضرتو، وفاش سمع العكس اللي عندي ما خرج حتى دخلت للدوش، توضيت وخرجت نصلي. الوالدة تخلعات، غير ساليت وهي تجرني للصالون، ياك ما مريضه ولدي شنو ضارك؟ عارفاني كنصلي غير في رمضان، ولكن كل شيء غيتبدل، الصلاة غير البديه. وليت حنين مع دارنا، كندور ونعيط على الوالدة. اما الوالد راه رجعت للدار عايش معاه، كل نهار كنشوفو. مراتو بشوية بشوية كترجع كيف كانت، وليت كنبرك معاها بزاف. المهم دوك الايام الدار تخلعو، تبدلت 180 درجه. وليت كنشوف شي وحده لباسها ماشي تلهي في الزنقة، وليت كنقول لا حول ولا قوة الا بالله في خاطري بلا ما نحس. انا وليت خايف عليا كاع، حيت اللي كيكونوا خارجين الطريق وكيرجعوا رجعه وحده كيموتوا بالزربه، ما كيتعطلوش. مارك في الخدمة خدام على ولادي. غادي نخرج في العشية انا والبنت اللي خاطب لاول مرة، وهو يطلع عليا واحد السيد خدام معنا، قال لي يا يوسف تكلم، شي واحد كيتسناك على برا. غادي نازل وكيبان لي داك الياباني واقف هو المديرة. سلمت عليهم، قلت ليه شنو كاين، وهي تجاوبني المديرة قالت لي انت عزيز عليا، ولكن ما خاصني مشاكل مع الشركة، شاهم مع السيد بالخاطر. قالت لي دوك جوج كلمات وهي تحرك. خونا هو يقول لي كنت باغيك تدوي بخاطرك، ولكن انت اللي بغيتينا نوصلوها لهاد الشيء. فاش كنشوف فيه السيد كيحسابلو الولي دراعي. قلت ليه خليت لك هاد الخدمة، غادي نطلع نجمع حوايجي، ولكن نعاود نشوفك غادي تكون هضره اخرى. السيد صدمته، عاد عرفني عندي زايد ناقص، شبعني بالجرا وقال لي وقف وقف، ما فهمتينيش، نعاودو من الاول باش تفهمني من الاول. وانا نوقف. قلت ليه شنو داير هاد السيد اللي دارك في خاطرك وباغي تدخلو للحبس لدرجة جاي من تما حتى لهنا؟ قال لي دابا هدرتي. هو قالها ب l'anglais طبعا. المهم قال لي تبعني، تبعتو لواحد l'hôtel قريب تما. السيد معلق شي وراقو وتصاور في الحائط، تصاور ديال شي واحد ميت هو ومراتو في دارهم. قال لي اللي خويا دارها، داك السيد كان غادي يشهد فيه هو وشي ناس خدام معاهم، هو يصفيها ليه. فشدوه لقاو 100 شاهد من المربيين، الناس اللي كانت عندهم بنتو للبلاصه فين تعشيتو، تما الكاميرات تما شاهدين. ولكن انا عارف باللي انت اللي كنتي مع عائلته داك النهار، ولا العكس، هو اللي كان مع عائلته وانت اللي قتلتي هاد الناس في البلاصة. جاوبتو لا ماشي انا، هي راه كنت عارفو مشي يدير شي حاجة ماشي تلهيه، يشفر صاك كيضرب شي واحد، يشفر برانكا كاع. ملي ولا سايل الدم والموت صافي. عاودت للسيد شنو كاين من طقطقت السلام عليكم. قال لي واش تقدر تشهد؟ قلت ليه لا بغيتي تسجل صوتي ولا تصور هادشي ولا كتبو ونسني عليه مرحبا، ولكن ما نمشيش، ما نقدش نشوف ليه فوجهو. قال لي واخا. جاب كاميرا كيسول فيا وانا كنجاوب حتى ما بقى لاقي ما يقول. طفى الكاميرا كنشوف في البنت اللي داير نخرج معاها معيط علي 100 مرة. تعطلت عليها بساعة ونص واول مرة نخرجو. زعما قلت ليها خاصني نمشي، واش غادي دير ليا شي مشكل في خدمتي بلا ما نمشي ليها غدا؟ هو يقول لي لا بالعكس غادي نوسع لك وما تخافش، هذه اخر مرة غادي تشوف فيها وجهي. غادي خارج وانا نقول ليها ありがとうございます. وها شنو كنستافدو من الانيمي. مشيت عند البنت لقيتها في البلاصة اللي درنا نتلاقاو فيها، ساعتين وهي كتسنى فيا، الدموع كانوا غادي ينزلوا. راه الذوق ديال الوالد راه قلت لكم انا ما عرفتش كيفاش كيطيح غير عليهم، واش كيشمهم. عشية كاملة وانا كندور بيها، غادي نتزوجوا وتتولي تلبس فرجليها 45، وكون غير كندوي فشي حاجة مهمة غير الخوه الخاوي. وصلتها لدارهم ورجعت للدار، ما لقيتش الوالد وحتى مراتو. عيطت ليه قال لي بلي جاتهم شي تسافير على غفلة شي يومين ويرجعوا. يلا غنبدا نسول فيه وهو يقطع. مشكلني هادو مالهم موالفين يعلموا فاش يكونوا غادي مسافرين شي plan تما. الوالد راه كنشوف من ورا غير صداع، كنتوضا وبالي مشغول معاهم. رجعت ما لقيتش الدار، عيطت ليهم قال لك سافروا. ماما موالفاش ليهم يسافروا ما يعلموش. زائد من نهار طاح المرات والولد ما بقاوش كيخرجوا بزاف، وعاد زيد عليها الوالد مخلي الطوموبيله ديالو وما موالفاش ليه. المهم قدرني راسي، ولكن انا عيان نهار كامل وانا في الصداع، عاد بقيت كنتسركل مع ديك بنت الناس. خاصني غير امتى نحط راسي، وداك الشيء اللي درت. دخلت لبيتي بدلت حوايجي، يلا حطيت راسي على المخدة وهو عيط ليا، قال لي نجيب ليه طوموبيلتو لواحد البلاصة حدا البحر. واخا عيان وما قديتش نقول ليه لا، وقفت ومشيت لتما والحال ظلام. وصلت عيطت ليه، نعت ليا واحد القهوة، قال لي باللي باركين فيها. مشيت كنسول بنادم شو وصلت ليها، نزلت دخلت كتبان ليا الوالدة وراجلها وبناتو والجيران وشي وحدين معرفة ديال الخدمة. الدار بكثرة ما كنغبر وكيمشيو يسولوا عليا في الشركة، ولاو كيعرفوا الناس اللي خدامين معايا اكثر مني. المهم ما فهمت والو، وقفت على الوالد وهو يقول لي مبروك عواشرك، شنو اليوم؟ قلت ليه كيفاش شنو اليوم؟ 13 في الشهر. وهي دير ليا طن بحال واقيلا في هذا النهار تساديش. هو يقول لي مفاجأة كي جاتك؟ بقيت كنشوف فيه، يا على بنادم كي داير، نتوما ملي ما كتعرفوش الحاجة علاش ديروها؟ بنادم داوي مع بعضياتو وشافوني وبحال كاع ما شافوني ملي دخلت. هادشي خليوه اليهود كيعرفوا ليه، انا عطيني غير الا كان شي cadeau وخليني في دارنا. باركين وهي تجي الوالدة عنقاتني، قالت لي شحال من عام ما تجمعنا فحال هاد النهار، ما نقراي شكل الخدمة للمشاكل، ولكن هاد العام قلت لهم لابد نديروا لوليدي شي حفلة، وجمعت لك كاع صحابك. هما بغاو يفاجئوني داكشي ديال الضو طافي والشمع، ولكن الغالب الله المغاربة قليل فين كتصدق ليهم شي حاجة، الحلوة مرة فين كتصدق. المهم داروا الصواب وبركت مع بنادم اللي كان عارف شوية، دوزنا ليلة زوينة بالضحك. رجعت للدار حطيت راسي ما فقت لغات لي شال 11. الوالد اللي معول عليه زعما يفيقني حتى هو ناعس. المهم داك النهار ما مشيتش للخدمة، زعما كنقول لهم جريو عليا صافي، راه وليت باغي نقطع راسي غير هكداك. ولكن موراها جمعت راسي، وليت كنمشي لتما انا الاول وكنخرج انا الاخر. واحد جوج سيمانات في الاخر ديال السيمانة الثانية عرضت على المديرة العشاء، كنت محلس عليها زعما. السيدة غير كدور وكتقول لي انت شاد بلاصتك عليا، راه موصين عليك. دياباني طلع في شكل الرجولة قد كلمتو. نهار الاول في السيمانة الثالثة هي دخلت للبيرو وتقاديت في الكرسي كنكمل واحد الفيلم ديتو نهار الحد وما كملتوش، زعما عاد نبدا الخدمة. وهو يصوني تليفوني، الوالدة هادي جاوبتها كتسول فيا كي داير وامتى غادي تشوفني. وهو يصوني تليفوني تاني، نمره غريبة ما مدخلهاش لعندي، قلت يمكن شي واحد كنعرفو بدل النمرة ولا شي حاجة. المهم قلت للوالده عندي الخدمة من بعد وندوز لعندكم. جاوبت النمرة من الصوت عرفت خويا ديال الغدايد، ما بقيتش عارف شنو نقول ليه. غير جوج سيمانات دابا باش درت فيديو السيد قلت فيه كاع داكشي اللي قال لي ما تقولوش. دابا معيط ليا وعارفو باللي عارف راني عارفش. المشكل ما قال لي لا علاش ولا سبني، بحال المرة الاولى فاش دخلت ليه لدارو وجا لعندي للدار ودوا معايا عادي، حتى هاد المرة دوا معايا عادي ما معصب ما والو. سولني كيف داير وكيف غادي مع الخدمة، ومرة كتمرس ليه شي كلمة باليونانيه وباينه ماشي لخاطرو. يلا غنقول ليه اسمح لي وهو يقول لي واحد الطلب وما تقولش لا. عرفتي كون كان حدايا ديك الساعة والله يجنكحو. او الثاني غادي يقول لي شي plan غيجبد ليا غير الصداع طريق وكحله. ما قديتش نقول ليه لا، راه حشمت. درت السبا بالوراق، قلت ليه راه عندي شي مشكل هنا وخاصني واحد المدة طويلة باش نوجدهم، وعندي الخدمة هنا. وهو يقول لي لا ما غاديش تسافر، غادي تجي عندك مراتي وبنتي. سيمانه ولا جوج ما غاديش يكمل الشهر غادي نجي نديهم. بغيت نخليهم في دارهم هنا، ولكن انت قلتي باللي عاونتيني، والا دخلات هي الحبس بنتنا غادي تضيع ولا يربيها شي واحد من غيري. ما بغيتش داكشي اللي دزنا منه حنا تدوز منه حتى هي. السيد بقى كيعاود ليا، واخا ما فهمتش النص ديال هضرته، ولكن طايح عليه الطين. قلت ليه صافي يجيو شحال ما بغاو، شهر شهرين ماشي مشكل. قال لي صافي انا غادي نعلمك فاش غيكونوا جايين. يلا غادي نقطعو انا نجري 10 مع نمرة مغربية. بالزربه رجعت التليفون لودني، سولتو واش انت هنا، لقيت السيد قطع. بغيت نصوني عليه لقيت النمرة طفات. ديك الساعة مشكلني ديال بصح، واش هذا هنا ومعيط عليا؟ علاش ما جاش لعندي؟ وعلاش ما يبقاش هو مع عائلته؟ هذا غادي يجبد ليا شي صداع يعني ما فيها شك. الله تفكيت منه، ولكن دارها لي قلبي كيف شي حنين ومحنتو خارج عليا. خدام داك النهار ومشكلني هاد خونا تاني. واحد الراس كيقول لي نعيط على داك البوليسي نقول ليه شنو كاين ونخرج من باب واسع، ولكن ما قديتش، ما عطاتنيش خاطري. مالنا ماشي رجال، صافي درتها في يد الله. على وجه الدريه الصغيرة، واخا مسيميمه ولكن ملائكة. مشيت شفت الوالدة ورجعت للدار ديال الوالد في العشية. جمعت شي حوايج قلت لهم بلي غنمشي للدار القديمة ندوز فيها واحد 2 سيمانات. داكشي اللي درت، قاديت حوايجي وخرجت تقديت حيت كانت الثلاجة خاوية. خلصت الماء والضو وبقيت في الدار تما حتى يجيو ونقدر نخلي ليهم السوارد ديال الدار ونرجع لدارنا. ما جاتش نبقى مع بنتو ومراتو، راها زايدة نغزه، وثاني الشيطاني راه على نغزه خاصو غير معامل. اللهم نبعد، اصلا ما عندهم ما يديو زعما من الدار. الفراش راه قديم، الثلاجة كذلك، زعما هانيه ما عندي علاش نخاف. الوالد عطاني الدار بفراشها، وتا الا بغاني نغرمو زعما ومشى بعيد شهرية وحده تجي منو لهيه. المهم كنت معول على واحد السيمانة ولا جوج عاد باش يجيو. نهار الثالث كنت في الخدمة وهو عيط ليا، هاد المرة من نمره برانيه، ما عرفتش حتى دوك الارقام ديال اش من دولة. قال لي راه غادي يكونوا في المطار مع 5 ديال العشية. قلت ليه صافي انا غنمشي نجيبهم. قال لي شكرا وقطع في البلاصة، تقول غادي ناكلو. داك النهار خرجت بكري من الخدمة، مشيت عند الوالد خديت الطوموبيله ديالو، حتى هو غير راحة والنعاس قليل فين كيخرج. قال لي غير خليها عندك تحتاجها مع الخدمة. مشيت لقيت السيدة واقفة كتسناني حدا المطار هي وبنتها، غير من باليزتهم بين معولين يبقاو هنا ليوم الدين. بزز باش هزاتهم الطوموبيل، حسيت بيها هبطات. وصلنا للدار ووليت كنخمم كيفاش غنطلعوهم مع الدروج. مراتو قالت لي واش ما كاينش الاسانسير في العمارة، يحسب ليها بلادهم. حنا العمارة عندنا غير البوله ديال الدروج كانت كتهرس، والله ما بدلاتها الوالدة لا تبدلات. ما طلعنا داك العجب حتى ظلام الحال، وليت شاك فيهم مقطعين السيد وضاربينو تما. طلعت بركت معاهم واحد 10 دقائق ووريتها البوطه والبيوت، بديت ليها السوارت باش نخرج ونمشي، وهي تم خارجه معايا. قالت لي ما كنعرفو حتى واحد هنا، وانت ماشي شي واحد غريب، راك من العائلة، ما تخليناش بوحدنا. بقيت معكس معاها، ولكن السيدة ملحاحه وبصح كيما عيب نبقى معاهم الراس في الراس، ما جاتش نخليهم بوحدهم في الدار وهما برانيين اول مرة يحطوا رجلهم في هاد القارة. هيت صباطي ورجعت بركت تنجر ليها في لسانها نعرف واش راجلها حقد عليا مغرى ما عرفني شت فيه ولا لا. قالت لي هو دار شي حاجة كان غادي يديرها في كلتا الحالتين، كيف عاونتيه ديك الليلة ولا ما عاونتيهش، انت راه عطيتي غير وقيته باش وجد راسو وفلوسنا، سو ما عندك علاش تقلق، غادي يكمل شي خدمة وغادي يجي نمشيو معاه، وتبقاو ديما تلاقاو وراه باغي يزيد يعرفك. وبكثرة ما بقات داويه حسيت بيها غير كتصبغ فيا حيت غادي يبقاو عندي. وصافي وريتها بيتها وهي وبنتها، ودخلت نوجد شي لعيبة للعشاء. طبعا هاد الحداقه ماشي ديما، غير هاد النهار السيدة يلاه جاية والبنت غيكون فيها الجوع وغتبدل عليها الكوزينة، تولي نديرها شي فضيحة ولا شي حاجة. شفتي قلت لك راه حنين. كنت واخد شي حوت جبدتو قليتو وقليت مع شوية ديال الخضرة. قليل فين كندخل الكوزينة، ولكن فاش كندخل كنبدع. بقات عليا نعاونك، قلت ليها غير ارتاحي. بزز باش وجدها الطابله. باركين تناكلو الدريه كتهر الماكلة بجوجهم التبعصيص، وتانا معمر الطابله ما نطش حتى مسح الطباصل. قالت لي انا غادي نغسلهم. خليتها وبركت شوية قدام التلفازه ودخلت نعست، واخا بزز باش داني النعاس. وهذا خويا اللي مخليني مع مراتو، هي الصراحة فسره تقول غير هربانه من شي فيلم وفي دار وحده، واش ما عندوش النفس. انا راه واخا يكون خويا ومربي معايا ما تعطينيش خاطري، عاد اللي شايفو جوج مرات ولا ثلاثة وفيت ليه غادرك، يمكن يكون داير فيها الثقة، واخا ما بانش ليا من داك النوع اللي كيداروا فيه الثقة. المهم الايام اللي جاية غادي تفاسرها حتى يبان هاد خونا ويديهم، بعدا ما غاديش يبقى فيا الحال حيت شدت فيه. الغد ليه فقط لقيت مراتو كترون في الكوزينة، ما غتوجد الفطور وما فهمت حتى شي لعبه. قلت هانيه، درت قهوة وجبت الخبز وشي لعيبات باش يفطروا ومشيت للخدمة، وبالي بقى معاهم. خيتي غادي تولي غير مفرقه عليها هذيك البوطه في وجهها، وغادي نمشي انا للحبس، ولا خاصني الوقيته ديال الغدا ندوزها في الدار، يعني ما نقدرش نطلق الاولي الطوموبيل دابا. غيطرات ليهم البال بحال دوك الفلال الصغار ديال درهم. المهم تا هما ظريفين، الدريه ما كتسمعش صوتها في الدار، مع قليل كيخرجوا غير مرة في السيمانة تياخدوا داكشي اللي باغين من مرجان وكنرجعهم. السيدة مشغولة مع بنتها كتقريها غير في الدار، غير ملي شفتها كتقري بنتها في الدار وما بقاتش كتخرج عرفتها معوله ما تطولش هنا، زعما ما معولاش تولف ولا يستقروا هنا. راجلها من نهار وصلوا ما عاودش عيط ليا. ديك بنتو كنت غلط ليها مرة كتقول لي ديك دادي حنينه في واحد البلاد كيقولوا با. المهم شي سيمانتين والصرف والطونوبيله ديال الوالد بقاش عندي، تنضرب عليهم طله خفيفة كل يومين باش ما يشكوش ولا يجيو يطلوا عليا هما في الدار، ما بغيتهمش يشوفوا السيدة ولا بنتها، حيت غنوليو في سير واجي وغيعرفوا السيد فوتوكوبي ديالي، وهضرت له واحد الهضرة وغادي يعرفوا على بالي باللي راهم مربيني. اللهم بلاش، السيدة ما بقى لها والو تمشي مع راجلها، مع العلم الاحترام ديال بصح، واخا الراس في الراس في الدار كتبغي دي وتجيب معايا في الهضرة كنقلب الهضرة وتنخرج للقهوة ولا نطلع على الوالدة. المهم الشيطان باباه ما يحضرش. في ال week-end السيدة ولات حافظه طريقها، خرجت هي وبنتها يتقداو وانا ندخل الدوش، دوش بالخف وغادي ندي الوالي طونوبيلتو، صافي ما بقى عندي ما ندير بيها. لبست حوايجي كنمسح في راسي وغادي نحل بين السيدة وبنتها، اصلا تعطلوا وتيدقوا. قالت ديك ويت بنات الناس، كيف حليت الباب كتبان لي البنت اللي خاطب. انا بقيت غير ساكت. قالت لي كنتي كتعوم واقيلا بالصحة، قلت ليها الله يعطيك الصحة. سولاتني فين غابر وبالصح انا صافي راه نسيتها، وزعما راه كنقول ليها خطيبتي وانا شفتها جوج ديال المرات وما مقادينش في شهرين. وقفت داوي معاه في الباب، قلت ليها بغيت نقول لك دخلي ولكن ما نبغيش يشوفوا فيك شي شوفه ناقصه، عطيني دقيقة ندير شي حاجة على راسي وانا معاك. خليتها كتضحك وطياره للبيت. انا راه فيا اللي دخلها واللعب والدار، ولكن السيدة وبنتها ما بقى ليهم والو ويجيو، وغادي تبدا تسول وغادي تفرشني مع الدار. ضربت قبيه وخرجت لعندها. نازلين من الدروج والاخرى طالعه مع بنتها، ما شافتش فينا كاع، داويه مع بنتها وطالعه للدار عندها سوارتها. باش خارجين من الباب ديال العمارة كيوقف الوالد ومراتو، بدا كيضحك معايا داك الضحك الباسل. شنو كنتو كديروا؟ واش هادشي في خبار المخزن؟ كنضحك وكنجر فيه، يلا معانا نتغداو على برا. غير طلعنا للطوموبيل وانا نقول الحمد لله على بونت، وكنت غادي نتفرش وانا نسمع مرات الوالد كتقول شكون هذيك، بانت ليا كطل من على الشرجم ديال الدار. طليت كتبان ليا البعلوكه مديره راسها من الشرجم، عرفتي حتى قلت صافي فلت منها وانا نحصل. داك النهار خاصو يدوز في ناسيونال جيوغرافيك، فكاد ان يهرب، حلقة غادي يسيلو عليها الدموع. عرفتي حصله ديال اليهود مجموعين كلنا في طوموبيله وحده، كيسولو فيا شكون البنت اللي كطل من الدار. السيدة اللي خاطبين ليا غير كتشوف باغا تفهم. قلت ليهم نطلعوا للدار وغادي نشرح ليكم. غادي طالعين في الدروج وكنخمم في شي كذبه، وهما داوين ياك ما دارها. هادو راه شافوا غير البنت، ملي غادي يشوفوا امها ما نعرف شنو غادي يديروا. حليت الباب قلت ليهم بركوا في الصالون، داكشي اللي داروا. مشيت عيطت على السيدة وبنتها، الوالد غير شافها قال لي ها اللي قلت الدري، قلت لكم ما ساحيش، ها هو ولا بولادو. قلت ليه غير ارتاح، عرفها شكون بعدا؟ قال لي ما عندي ما نعرف. خرجتي من الدار ثالث سيمانه جبتي السيدة وبولادها، زعما تبارك الله عليك، عطيناك الدار باش دير وليداتك في الحلال وانت مشيتي درتيهم في الحرام. عصبني وانا نلوح ليه السوارت، غتبقى تدور وتمن عليا خودهم. السيدة راه راجلها معرفة ديال الخدمة، راك عارفني خدام مع شركة برانيه. السيد بغى بلاصة فين يبقى هو ومراته وبنته، ودار معايا الخير. فاش سافرت لعندهم شحال هادي دخلني لدارهم، ما جابتهاش الدار نخليهم يدوروا على لوطيلات، اش غادي يقولوا علينا؟ انا راه عارف الوالد سطير في l'anglais، مراتو شي شوية بنت الناس اللي لصقولي اللي ما عارفش واش كتفهم ولا لا. اللهم تبقى السيدة وبنتها ساكتين حتى نشرح ليهم باللي ما بغيتش الدار يعرفوا باللي عندي خويا ولا عارفهم مربيني. مرات الوالد شاده الدريه الصغيرة حداها كدوي معاها، الوالد ما بقاش نطق غير كيشوف، حتى وقفت الخطيبه الله يسمح لينا منها، قالت ليه انا مشيت عمي، سلمات على مرته وخرجات. بقيت بارك وهو يقول لي تانو تبع الدريه غادي تحشمني مع باها، النهار كامل وانا نمدح فيك عنده. تبعتها شديتها قبل ما تخرج، قلت ليها واش نوصلك؟ غير الصواب زعما، خاصني نرجع بالزربه باش ولي ديك خيشي قايله للدار شي حاجة ولا يشوفوا ديك التصويره ديال راجلها. المشكل غادي يحسب ليهم غير واش انا راجلها مع كنتشابهوا. المهم الدريه قالت لي لا ما بعيداش بزاف غنمشي غير بوحدي. قلت ليها ورا باين عليك كاعيه، قالت لي راه بربي ما كاين شي حاجة. السيدة معنا سيمانه كلها، كنجي غير في العشية من الخدمة تندخل كنعس، ما عندكش لاش تقلقي. وهي تقول لي ديك لا ما مقلقاش. عرفتها واصله ليها العظم ديك الساعة. شحال هادي كنت باغي غير نتفك منها بشي plan، ودابا فاجا من عند الله وليت كنحلف ليها وكنشرح. تراها الكبده صعيبة، هادشي غير خرجنا شي 3 المرات. المهم ما طلقتها حتى ولات كتقسم ليا بالله ما مقلقة. طالع 120 للدار تاني، تعطلت غادي نلقاهم كيحقوا مع السيدة وبنتها. طالع هابط رجليا فشلوا عليا، ولكن الحمد لله غير ملي لقيتهم باركين والسيدة كدوي معاهم باليونانيه، غير كيرمشوا عينيهم. انا ما فهمت والو، ولكن هذه هي الفرصة باش نزيد نصبغ الدار. قال لي الوالي شنو كتقول، واش كتفهم هضرتهم؟ قلت ليه اه شوية. قالت ليك راجلها تيقول لينا الله يرحم الوالدين. الوالد غير كيدور في عينيه وهو يوقف، قال لي غنمشيو تغداو معنا ولا مغدين؟ قلت ليه لا مازال، سيروا نتوما غادي نتسناو السيد يجي ونتبعوكم. قال لي واخا، ورجع لي السوارت ديال الدار. قال لي عندك حسابك نسيت شنو قلتي، ملي كنبان لك تنمن عليك بها ما غاديش نعاود نحط رجلي فيها. فاش كنقول ليه تنعل الشيطان راه غير ساعات غاضب وداكشي، ما عرفتش شنو نقول. غير خرجوا هما مشيت عند السيدة، شرحت ليها شنو واقع ليا مع دارنا. قالت لي باللي فهمات هادشي غير من هضرتي، واخا ما كتفهم والو في هضرتنا، داكشي علاش بقات داوي بلغتهم. المهم السيدة ذكية، هاد خويا فشي شكل تيجيو نسولو واش كاينه شي ختها بحالها. نزلنا غادي للدار، الطوموبيله ديال الوالد مازال عندي. وصلنا للدار كيسولو فيا فين هو الراجل، قلت ليهم راه عنده الخدمة هاد ال week-end وما غاديش يجي. تغدينا بركنا معاهم شوية ورجعتهم للدار. زعما نهار الحد الناس كتبرك وترتاح، انا عاد تبهدلت. حطيت راسي فوق المخدة وانا نمشي، ما فقت حتى العشية كتفيق فيا البنت الصغيرة. بركنا كناكل انا والسيدة، داوي معايا ب l'anglais، موالف نفهمها ولكن يلاه فايق وما شابعش نعاس، دو معايا بالعربية وموحال نفهم. درت بالي معاها السيدة داوي معايا على الناس اللي رباو راجلها اللي هو زعما خويا، وانا نفيق معاها. قالت لي باللي يمكن تولدنا تما ودرنا العملية تما باش فرقونا، كيفاش جيت انا لهنا الله اعلم. stage الاخر ديال التخاور فين تبان 5 هادو راه تعداو عليا، ما لقاو فين يصيفطوني غير هنا. السيدة زادت مرضتني، خاصني نعرف كيفاش جيت لهنا وكيفاش وصلت لعند الوالدة والوالد. يمكن هما عارفين شي حاجة، ولكن مازال ما بغيتهمش يعرفوا باللي على بالي راهم مربيني. كنبرد على راسي بديك صافي اللي فاش مات، واخا نعرف ما عنده ما يبدل. كبرنا دابا وعاجبني الحال مع والديا. الغد ليه مشيت للخدمة، اول حاجة درتها عيطت على ديك بنت الناس اللي تعداو عليها فاش لاقاوني بيها. كتبقى فيا ما على بالهاش باللي مازال ما كنشوفش راسي مزوج من هنا لواحد 5 سنين على الاقل، ولكن شوف هي من زبايل دايرة حتى طاحت فيا. بارك خدام وهو يطلع عليا اللوين، باركين داوين قال لي طونوبيلتو خاسرة، باغيني نوصلو في الليل لدارهم، باغي يشوف والديه ويدي ليهم شي حاجة قبل ما يسافر السيمانة الجاية على ود الخدمة، حيت هو غادي طالع لدبي ولد العب هو اللي طالع عليه التسافير والتسركيل، وانا تربطت ما بقيتش نوض من الكرسي. المهم ما قديتش نقول ليه لا، وقف عليا وما عمرو طلبني على شي حاجة. في العشية خارجين بكري، هو مشي يوجد داكشي اللي غادي يدي، وانا مشيت للدار بدلت حوايجي وقلت للسيدة بلي غادي نتعطل في الليل غير ينعسو. خرجت هزيتو هو ودوك الحوايج اللي باغي يدي لدارهم، غادين وداوي والمزيكا. ما حسيناش بديك ساعتين والصرف ديال الطريق. دارهم في واحد الخلا وبلاصه مقطوعة غير جبال والظلام، والطريق محفره، قبوره وسط الشانطي، شاداني الرعده. يخرجوا ويذبحوا منا تما، ما كاين اللي يفكنا. ندمت تديشو. وصلنا دارهم فايقين كيتسناو، لقينا بواه عند الباب وباه قصير. هاد الدري ما عرفت لما طالع، وانا في الاول كان كيحسب لي اصلا باه ميت. المهم غير غلط وقع وصافي، حيت نهار مشى فاش يخطب كان غير مو وختو، ملي ما داش باه ما سولتوش وكان يحسب ليا باللي ميت. المهم وهي تخرج مو شراه واحد الغولة القليلة تكون فيها واحد 2 متر وعامره 10 مني، والله ما يزعزعوها من بلاصتها. الناس عندهم الغنم والفلاحه، ما كاين غير الخدمة الماكلة والنعاس. سلمت عليهم ودخلنا دارهم في سرام لداخل، تشوفها من برا تحقرها. المهم عطاهم شي حوايج وفلوس، قال ليهم باللي غادي يسافر. بقاو داوين. قالت ليه مو جيب مراتك تبقى معانا حتى تجي، قال ليها لا ما بغاتش، غير خليها تما في دارها. قلت ليها في خاطري الله يا ودي، خلي السيدة في دارها، تجي هنا تولي تخاف غير تهز فيك عينها. المهم تعشينا الطبسيل عامر غير اللحم، خير بقى غير شايط. خرجنا شدينا الطريق تاني غير بزز، دارهم تيحلفوا علينا تنباتو، ولكن انا خدام غدا، يلاه نوصل نحط راسي واخا غير شي ساعتين نرتاح ونمشي للخدمة. راجعين في الطريق وداوين تنعاود ليه على ال plan ديال خويا ومراتو وبنتو اللي معايا في الدار. واحد الحجرة ما عرفتهاش منين خرجات، ضربات في الزجاجة القدام ومع الليل والظلام. انا بدون تفكير كسيريت واحد الحفرة، الطوموبيل تهزات وتحطات. خونا كيقول لي شفاره هادو ما توقفش الصاد، انا راه ما بقى كيبان ليا والو، الزجاجة تدغدغات قدامي والخلعه والطوموبيل سكتات حلفات ما بقات تنوض. لوين وهو يقول لي ديك تمالنا ماشي عسكر، ونزل. كيبان ليا كيصيفط في الحجر بحال الصواريخ وفي كاع الاتجاهات، داكشي ديال القصف العشوائي او ما يصطلح عليه عندنا في كل في البي. المهم حتى لهنا غيكون تسالى هذا الجزء، نشوفكم في الجزء الجاي ان شاء الله.